هذا من الشباب مع كلمة الشباب والأخ محمود رجب حافظ. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق المرسلين. أشكر أهل قرية صفور لحسن استضافتهم للوزير الدكتور مصطفى السعيد، وأشكر كل من سعى إلى أن يقدم هذا اللقاء البسيط جدا بهذا الشكل اللائق، ولكن لظروف إصابة قدم معالي الوزير اضطرينا كلنا يا جماعة إن احنا يعني نعمل اللقاء بشكل مصغر، وإن هو ضغط نفسه إن هو يجي لنا في الميعاد ده، لأن الإصابة هي اللي عطلته على إنه يعني يشوف البرنامج في اليومين اللي فاتوا، فهو أبى إن هو يرفض دعوتنا وتحامل على نفسه إنه يجينا. طبعا أنا مش أنا اللي يعني هأسلط الضوء على الدكتور مصطفى السعيد. الهالة المضيئة زي ما احنا بنقول دايما لا تحتاج إلى أن يسلط عليها الضوء، ولكن تحتاج إلى الإرشاد إليها والإشارة عليها حتى يهتدي الناس بنورها. هذا هو الدكتور مصطفى السعيد. دكتور مصطفى السعيد أصبح اسمه مش اسم عادي بيتردد زي باقي الأسماء. أنت ممكن تقدر تقول إن الدكتور مصطفى السعيد أصبح مصطلح علمي. مصطلح علمي يعني عبارة عن مجموعة من الكلمات، مجموعة من المؤهلات العلمية والثقافية والذهنية، ومجموعة من تراكم الخبرات في مجال السياسة حتى يتفق عليه الناس، يساوي بين قوسين كده معالي الوزير الدكتور مصطفى السعيد.